هو مشحمه. عندي الترمه، عندي الترمه، عندي الترمه، وما قصيهاش وما عبرتكش وما حاشيتهاش ليك، وبقيتي مورايا بحال الكلب في تركيا وما عطيتكش الوقت، وقلت لي نتصور معاك وقلت لك je suis désolée، ما مسالياش وما مصاوباش. ما بغيتش نقول له انني ما نقدرش نتصور مع واحد مشوه بحالك. علاش؟ لان انت بنادم غيوقف حداك، دير معاه غير story، تقول راني كويت، والنهار الثاني تطلع تقول لهم راني كويت فلانه. انا بزاف عليك، انا مقلق. انا ما حاشيتهاش لك، بغيتي تتصور معايا وانا عقدت لك بالقوالب ديالك، غير اللي كتصور معاك كتقول لهم راني نكتها. انا ما بغيتش نتصور معاك حيت انت موسخ، حيت انت مجرب فيك القمل. اولي السيد قلت ليه السلام عليكم قمله، قالت لي وعليكم السلام. اللهم سامحني يا إلهي، أنا مش بتنمر عليهم يا الله، أنا بس بحكي اللي فيهم. نفكرك ولا نسيتي؟ قلت لك السلام عليكم، القملة ردت عليا وعليكم السلام. أدوي المقمل المقمل. انا فاش كانوا كيقولوا ليه كلمة القملولي في ال social media كان تيسحاب لي زعما تيضحكوا معاه، حيت الملولي كتجي متناسقه مع القملولي، ولكن فاش تلاقيتو في الواقع عاد عرفت بلي كيقولوا ليه القملولي حيت فيه القمل. اشنو عاوتاني الجيران ناضوا؟ ويلي الجيران، كنسمع شي واحد كيهضر. يلا ما غيعيطوا ليا البوليس، ها هو يجي يوقف عليا المخزن. علاش العواشر؟ اوليتي انا غنمشي ندوز العيد في شي بلاصة الله يسر. ويلي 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 المخزن، اويلي هذوك البول، ويلي انا ما كايناش. اويلي نقول لهم انا سكرانه سخفانه. ما عاد اختي سمعت الهضرة. صافي. ايوا اختي اللهم نتخنق بالصهد ولا اختي يجيو ليا المخزن، بلاتي نعلي نهز. لا اختي هكا ما سمعنا حد. ادوية المقمل. المهم انا اليوم العواشر تساقيت فيك وجه الله، ما بغيتش نجبد لك كاع الاسرار ديالك في تركيا، ما غاداش نهضر، غادا نمشي في حالتي حيت غدا العيد الاضحى ان شاء الله. ضحيت بك اليوم، ولكن كنوعدك الزملولي القملولي الموسخ المجراب المقمل الخانز معفون السليب اللي كيصرفوا عليك العيالات، اللي كيخدموا عليك العيالات، اللي تينفخ عضلاته بالماني ديال سراق الزيت. عباد الله وعباد الله، القملولي عنده سر اللي الناس ما عارفينوش، عنده في دارو قفاز ديال سراق الزيت، كيربي سراق الزيت باش ياخذوا منهم الماني وتنفخ به عضلاته. هاد الهضرة قلتها للدراري اللي مازال ما عارفينش هاد القالب ديال نفخ العضلات. الممسخ المقلق المشرمل، السيد خرج من الحبس وخرج بعضلاته، راه ما يمكنش. سمحوا لي، اقوى رجل في العالم يدخل الحبس غادي يخرج بحال اللفته، غادي يخرج ضعيف. الوحيد اللي دخل دوز الحبس الله يسترنا ويستر امه سيدنا محمد من الحبس وخرج بعضلاته. اخويا راه الحبس كيكون عامر بسراق الزيت والطوبات، السيد كان كيخلط الماني ديال الطوبات مع سراق الزيت وكيدير في عضلاته. ما يمكنش الواحد اللي خرج بعضلاته من السجن هو نتايا. اذا كاين سر من وراء هذه الاشياء، وانا فضحت لك اليوم السر ديالك. السر اخوتي هو كيدير سراق الزيت، الماني ديال سراق الزيت كيديروا في العضلات ديالو باش انه يبقاو عنده دوك العضلات معضلين. المسخه اللي كتنصب على الناس، نصب على الناس ماشي ضروري نصب عليهم بالفلوس، فقط انني نقول لهم شوفوا ديروا هادي، فعلوا هادي، تركوا هادي، غطيو هادي، ديروا هادي، راه كتنصب عليهم، ماشي ضروري تدي من عندهم الفلوس. راه غير مجرد انك نصبتي على الناس بهاد القضية ديال صافي. طيقوا لي صوفيا طالوني نطلعوا معايا، الا بغى يقول الصح صوفيا طالوني غادي يقول الصح، حيت صوفيا طالوني عارف ان القملولي الزملولي الموسخ متقوب السليب كان كيطلع الشميلات للدار ديال صوفيا طالوني اللي فيها المشاش، وكان كينعس مع الشميلات الموسخ. واللي ما عرفش شنو هما الشميلات نعاودها، الشميلات هو الراجل اللي كيكون في صفة مرأة، كيكون عنده الحنكاليس وهنا كيكون عنده البوادر، بغيت نقول البزازل، والشعر طويل والشنايف منفخين. هادو هما الشميلات اللي كاينين في تركيا ياما، وكاينين في جميع انحاء العالم. انت كنتي كتنعس مع الشميلات، واخر مرة تهضر عليا وانا غادي نوريك شكون انا. غير يفوت العيد غادي نوري دين امك، حيت انت طحتي وصبتي مع من طحتي. انا تنقول لك سحب لك انا شي وحده غتسكت ليك، ولا سحب لك انا دوك في ال social media تتقردنوا. انا ما عندك ما تصور من عندي، المخزن اجيو، انا ما تصور من عندي. لا بلاتي نديرها له. اش اختي فين غندير التليفون؟ في زكي. ها انا تنضرب وحدي كي الحمقى. بلاتي اختي، انا اختي واخا عيطوا لي المخزن، انا حمقى وتنشرب دواء الحماق، انا انسانه حمقى في حياتي. اجي اختي، شنو problème؟ كاين شي problème؟ ما عرفت، هذاك تيشوف فيا كحل، انا غادا نوض ليه تيحنزز. سيري ضحكي على امك الشرفة الخانزه المهتوكه المشروكه مفتوقه. اسمعني نقول لك، هذاك الزامل الموسخ، ها ما تصور من عندي انايا، عيطوا للبوليس. ها ما تصور من عندي انايا، انا تنقولها لك، الموسخ المشرد. ياك هذه الزنقة اختي؟ نقدر نغوت؟ اي günaydın، انا تركيه. الموسخ المشلل اللي كنت كتطلع الشميرات تخورهم عندك في الدار. هاي هاي، باغي تقد لي ال grade معايا انايا، قال لك مشحمه الزين ولا taille. هاي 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 هاي، فهمتش انا الرجال تيغيروا مني. كنا تنقولوا العيالات كيغيروا مني حيت عيالات، دابا ولاو حتى الزوامل تيغيروا مني انايا. اختي انا غنحطوا لهادوك الشي، ها هما، انا غنصورهم لكم. انا تندير ال live وهما جالسين تيهضروا فيا. دابا غادي نطلع نضرب على بنت فديك المسخه. اي الو المخزن ولا على خزيت يا اختي بالشوه ضحكي تهجري في هاد الليلة. يخ نوض ليها انا نضربها. اي ايوا خوتي، اش غنقول لكم؟ غادي نمشي في حالتي، لا يعيطوا ليا البوليس. لا لا اختي، انا باغا ندوز العيد في داري. سيروا البنات، الله يسهل عليكم اخوتي. العواشر هذه، رمضان هذا، الصيف هذا، البحر هذا، عادة عادة امي دادا. انا باغا نضارب انا. ويلي، شكون هذا؟ اي ناري شحال beau gosse. اجي بغيت، الو خويا، تلفانه، ما عرفتش الطريق منين ندوز، انا عورة طاحوا لي نضادر. انا باغا نضرب، الا خصني نضرب دوره لين نشوف على الله نلقى شي وحده نتفا. لا لا لا، ما ندخلش للدار انا. الزملولي ما جبتوش لي الزملولي، نعفط على دين امو. غنبرد غدايدي في شي واحد اليوم، غنشوفو فين غنبات. زيدو اختي، بلاتي، زيدو اختي. اويلي مالها طونوبيلتي؟ مالها تدير هكا؟ اويلي اويلي، الطونوبيل سكتات. اويلي عينوا لي الطونوبيل سخنة. ويلي ويلي، طلعت لها السخانه. ويلي ويلي، سكت الموتور. اويلي اويلي، كما شفروا ليا شي pièce في الطونوبيل، ما بغاتش démarrer، ما بغاتش démarrer. اويلي بلاتي خصني نعاود نخشي الطونوبيل، ما بغاتش démarrer. اشنو وقع لك اختي؟ فيك البنزينه. ضربني داك العزي بالعين. سير يا العزي، الله ياخذ فيك الحق. اضربني العزي بالعين، يلا اضربني العزي بالعين، ما بغاتش تخدم. يلا الو la ferraille، الو l'assurance، الو البوليس، الو الو الخرا. مال الطوموبيل؟ اويلي الموتور جاتو سكته قلبية. اويلي غدا خصني نمشي نجيب الحوليه ونمشي نذبح الحولي. اويلي وغنمشي على رجلي. العزي العزي قوص عليا، اش غندير دابا؟ سكتات. ايوا شوفي اختي، انت راك بحالي، غنوض نبدل ساعة اخرى. يلا اختي نمشي نبدل ساعة اخرى، من بعد نرجع. لا تعصبت. يلا اختي غنمشي نبدل ساعة اخرى، لانه صافي الطوموبيل تيطلع ليها الدم كعات حتى هي. الطوموبيل دايرة بحالي. لا ماشي دايرة بحالي. الزملو ماشي العزي مسكين، الزملو اللي قوس ليا الطوموبيل، الطوموبيل في ال rose. زيد اختي نضارب. لا الطوموبيل سكتات ليا، غنمشي نضارب نقلب على شي واحد. يلا نقلب على شي وحده ولا شي واحد نضارب معاه. انا باغا نضارب ولا غنمشي للبحر نغوت ونرجع ننعس. اي. فين هو داك ال beau gosse؟ نيت نقولوا علاش شتي فيا تحرشتي بيا. عيط للبوليس اليوم ما نتفكش انا وياه، غادي عليا عريان. اي انا كنحب الشوه. ناري ما غيعاودوش يكريو ليا هاد الدار، 3 سنين وانا كنكريها. حتى دابا زملت ولات فيا الزمله، بغيت نخرج نتعاطى. خليوني اختي، انا بغيت نتعاطى، انا باغا المشاكل. الو المخزن، شي طوموبيل جاية غنخرج نطيح نقول لهم دازو فيا. يلا ويلي شنو هذاك المخزن؟ ويلي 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 البوليس عندك يوقف. بلاتي ندوز. ويلي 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 تابعيني المخزن. انا مواطنه محترمه، انا مسكينه درويش. ويلي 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 ناري اختي غادي يوقفوني. علاش غيوقفوني؟ اشنو درت؟ لا ما درت والو. ويلي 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 عيطوا ليهم قالوا لهم سمعوا الغوات. اختي انا مواطنه محترمه. اجي انت دويتي فيا بلاتي اختي، غادي نوض لهذا بالنسبة باش يجمعونا نيشان. اجي بلاتي انا هذا غادي نحطو ليه دابا. اجي اخويا كتعرفني نتايا؟ سمح لي غلطت في الطريق. شفني وهو يبدل الطريق. راك سوا غنضارب. bon غنمشي دابا نشوف معاهم الضرب. راه غنلقى شي شمكر ولا شي شمكره غنحطو ليهم. لا غنمشي. لا لا واش هادي خصني نمشي. الناس سخونيت الراس كترجع بالبروده. لا غادا نمشي الناس، سمحوا لي. تصبحوا على خير. كنتمنى من هذا ال live يكون الاعجاب ديالكم ونتلاقاو مرة اخرى. لا العواشر انا باغا نشوي غدا، غنمشي الناس. لا لا خصني نمشي نعس. اعوذ بالله من غضب الله، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سير يا الشيطان كيما كتوسوس ليا. بغيت لك مصيبة في هاد العواشر. ولي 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 بلاتي بلاتي نمشي نلصق في هذا. ماشي غنلصق فين نضرب معاه. لا لا اختي ياك الشيطان مشدود عندي نهار هذاك الشيء في رمضان. واختي غنمشي. لا لا ان النفس لا اماره بالسوء. غنمشي الناس، تصبحوا على خير. خليت لكم الراحة، غندخل الدار ما عنديش connexion. تهلاو ليا في ريوسكم. غدا نصور لكم. شوفوا انا غدا صراحة ما غداش نصور الذبيحة ديال الحولي، لانه انا عارفه بزاف ديال الناس ما معيدينش. انا غنصور لكم غير هكا لونا كنضحكوا كنلعبوا شوينه اللي كتب الله كليناه، فما تنتظروش مني نصور لكم لقطات ونصور لكم كل شيء من الاول حتى الاخر، لان هذا العام الصراحة صعيب شوية على الجميع وبزاف ديال الناس مساكن ما معيدينش، فانا ما نقدرش نديرها. وهذا ما كان. تهلاو ليا في كلوركم.